الآن مسابقة إنزال العش. نبدأ بليليا. يلا يا ليليا، إنزال العش حق العصافير. ليليا تحاول. يلا قولوا ليليا. يلا هو هو. يلا ديالا يلا هو يلا صيحوا. يلا مين دوره دحين؟ يلا دور سيلين. دور سيلين الآن. سيلين تحاول إنزال العش. سيلين الآن تحاول إنزال العش. أما ديالا فقد عجزت، قد هو عاجز عن إنزال العش. تدرون ان باقي صغيرة في الفاضة قاعدة تسوي عملية إنزال العش. ديالا هو يلا العش. يلا العش تحاول إنزال عش العصافير. ديالا ما شاء الله قوية. قوة ده كده. يلا ديالا جدو انت أطول. جدو انت احنا اللي بنصور. عجزت ديالا.